ومش لازم تبقى متفصلة على ابنك، يعني الموقف اللي حصل الصبح مش هو الموقف بتاع الحدوتة بتاعت بالليل. كان يا مكان في يوم من الأيام كان في زمان قطة وبوبي. الاتنين دول كانوا ماشيين في الشارع مع بعض، وكانوا عمالين يتفرجوا عن بني آدمين الماشيين في الشارع، اللي طويل واللي قصير، اللي تخين واللي رفيع، اللي لابس جزمة سودا واللي لابس جزمة بيضة، اللي وشه مدور واللي وشه مستطيل شوية، وعمالين يتفرجوا كده ايه البشر دول كلهم. وفي وقت من الأوقات البوبي بص للقطة وقال لها هما مالهم مختلفين قوي ليه كده؟ مش كانوا بقوا اسطمبة واحدة بقى بدل اللخبطة اللي احنا بنلخبطها دي؟ فين صاحبنا اللي بيجيب لنا الأكل؟ فالقطة ردت عليه وقالت له لا خد بالك، لازم يبقوا مختلفين، امال احنا نعرفهم من بعض ازاي لو هما كلهم شبه بعض؟ في وقت من الأوقات مش بنحتاج أبدا نعلم ولادنا تعالى يا حبيبي اقعد هقول لك على حاجة. في وقت من الأوقات بنحتاج نستخدم معاهم قصص، نحكي لهم حواديت. الحواديت دي أداة من الأدوات السحرية اللي بنعلم بيها ولادنا، وعلمونا كتير زمان انه قصة قبل النوم، حدوتة قبل النوم دي فيها الشفا، بس استخدمها صح. بتحكي حدوتة واعية، مش بتحكي قصة وخلاص، بتحكي حدوتة فيها قيمة، ومش لازم تبقى متفصلة على ابنك، يعني الموقف اللي حصل الصبح مش هو الموقف بتاع الحدوتة بتاعت بالليل. لا، حكي حواديت فيها قيم في العموم في المجمل. هات قصص قديمة زمان بتاعت أنبياء، بتاعت حواديت تنة ورنة، بتاعت حواديت كليلة ودمنة، بتاعت الحواديت القديمة الكبيرة اللي فيها قيم حلوة دي، هاتها وحكيها بأسلوب النهاردة، حكيها بطريقة النهاردة. دخل شوية فنفنة كده في الموضوع وأكشن يخلوا الولد أو البنت يركز معاك. دي طريقة من الطرق اللذيذة جدا في تعليم ولادنا، وفي إن احنا نوصل لهم حاجات احنا مش هنعرف نقولها بس كلام ولا هو يسمعها كلمة. لا، الحدوتة بتدخلها جواه أكتر، بتدخلها في مخه وبتدخلها في مشاعره، ودي حاجة مهمة قوي عشان هو يعرف يعيش الدرس اللي انت عاوز تعلمه.